علي بيك، جبت لك جميلة خانم. افتح. جميلة، شو بدك؟ الصياد منيح؟ شو بدك يعني احكي مع جميلة؟ أول ما وصلت سألت عنك. ما خطر لك تسألي كيف حالي؟ بعرف كيف صار حالك يلي ما بتخاف الله، مبين من عمايلك الزفت. جميلة، لما عرض الزلمة الزواج عليكي ما قبلتي فيه؟ اعتذرتي ورفضتيه مو؟ بالأول وافقت وبعدين رفضته. انت عن جد رفضتي الزواج؟ ايه نعم، ما رح اتزوجه. باينتك انبسطت. ارتحت علي بيك؟ كيفك هلا؟ موجوع شوي. صياد تعبان، رح نسعفه فورا. خذوا المصاب على أقرب مشفى وديروا بالكم على علي بيك. اسمحي لي وصلك جميلة خانم. عليك العافية، بخاطرك.